السلام عليكم، صحة فطوركم وصحة شريبتكم. اليوم خرجنا شوية من التمثيل، احنا العالم الموسيقى. كي تقول عالم الموسيقى لازم تقول دي جي اروان. دي جي اروان، على بالنا بلي سمعنا بلي راك tourner العام اللي فات، درت حاله اما تاك حاب tourner. اليوم شوفوا كيفاش راح tourner، راح تخلص عليك vraiment. تبعونا في الحلقة تاع اليوم. اروان راحت عليك. السلام عليكم، صحة رمضانكم وصحة فطوركم. اليوم l'invité تاعنا دي جي اروان، bien sûr نهضروا معاه بدزيرية parce que خونا ونعرفوه. اليوم نهبلوك يا اروان. ماشي محرف، c'est bon. فاهم. معليش معليش، عندي 3 jours نفهم فيها، c'est bon. donc خليني نلتهب l'invité ديالي، كي يروح ما نزيد نعاود نكوتشيك على سوا تادي، c'est bon. معليش، فاهمها فاهمها، في خاطري. ال son العام الجاي خو. c'est bon، c'est réglé. عاد درت له test. صح، انت ال rôle تاعك هنا مكتوب. خلي عليك خلي عليك حبيبي، تفضل معايا. الزوجة، الزوجة. تفضل معايا، روحوا دقيقة عند الزوجة أنت، الماكياج. الزوجة. يلا حبيبي يلا. هي جوز. الزوجة. ما كان اي طبعا نجي نسحق d'autres questions. لا قل يا صاحبي. السلام عليكم، مساء الخير. مدام عندك 5 دقائق، ما عنديش الوقت. وهذا علاش تجيبيه معك madame؟ la crèche عندي دوكا ولا غير sérieusement، la crèche انا عندي لهنا، ما فهمتش انا الخدمة هادي. عندك 5 دقائق. سمحي له في وجهي وخلاص. مازال مدام مازال، علاش البيت تاعي ما خصنيش نزدهم بيتو لهنا. صاحبي بلا عقل. بزاف ولا غير بزاف ولا غير قرعتيها على بالك. صاحبي صاحبي. ما كانت عندي. راك تعيط في باطل على بالك، والله تعيط في باطل. ربي انا وليت تعيط. قومي لبسي كلشي طول. عباك والله غير قلقني زمان طول ما بديتش نتورني ولا باش شنو. اه يا اروان، على بالي واش راني ندير لك يا ودي، راني غير نحمي في البندير، اصبر تشوف مازال ما شفت والو. ربي يهديهم، ما عرفت كي كانت معزة مكرمة ولا دوكا. انا مازال ما العزة مكرمة، معليش ربي يخليك. كنت ما ندير لك. لا لا، c'est bon، c'est bon، merci. ربي يبارك. نونو bébé صاحبي، والله غير ماشي مليح واش درت دوكاتك مع المراة مع وليدها، والله والله العظيم ماكياج هذيك مسكينه مراة كبيرة صاحبي. ها bien sûr، واش ديري؟ bien sûr. معليش تسقسيك شحال داير؟ دير فوتو. وقت تليفونك. صاحبي انت تليفونك. مهبول، انت مهبول. تليفونك. انت مهبول اخو، شو بيك مهبول انت؟ تيري تليفون تاع طفله اخو، t'es malade خو. دخلك خو، اش راك فيك؟ ادري ما دوك انا نهضر صاحبي وش. اه يا اروان، راك ديفوندي عليها، ربي يحفظها، بصح هذيك هي اللي حدور عليك. عيب يا. علاش يا علاش علاش هكذا؟ شوف صاحبي. علاش عيط علاش؟ فيصل، عيط لعادل. ايش بيك تا صاحبي؟ انت bizarre انت على بالك. الكادر اللي اسمه يعني كان من بعد نروح المونتاج نبدا ندير. انا ما نجوز صاحبي، والله ما نجوز يا اخو. انت مهبول، سيد كسر تليفون عيط على المراة. راه تلعب على روحك صاحبي، انت مهبول انت. ضيف واش من الضيف؟ راك في اسمه، راك في la piscine اللي انا نخدم فيها اخو، راك في مسخر بيا، راك انت لك ضيف عندي، ماشي انا عندي ضيف. يرحم باباك، لا لا قولها لي. ايش ضيف؟ انا مانيش ضيف، انتم راكم ضياف عندي. لا لا اخو، هضر واش داز يا اخو، انا كذبتني هاك. أخو. هاك هضر مع عادل يرحم بابك. عادل وش جب، وين جبتني يا اخو؟ وين جبتني يرحم بابك؟ وشو الكادر هذا؟ وشو الكادر هذا؟ وش هذا ال réalisateur اللي جبتوه هذا اخو؟ وش يكسر تليفون تاع الطفلة يا اخو؟ بهديله يعيط على المراة. ما تدخلش روحك في خدمتك. ارواح ارواح، انا واش يدير لي؟ انت مهبول، ما عنده ما يدير لي انا ما يدير لي والو اخو. بالعقل خو، قادر خدم خدمتك. اروح اروح اروح. خدم خدمتك. هاك صاحبي هاك. والله العظيم دوك. خلاص دوك تليفون شوك واحد جديد، شو بيكي؟ بصح toujours يبادلني هكذا. شكون يبادلك؟ يبادلك؟ اسمع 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 اسمع، طفله تصوري عندي انا لهنايا جاي نخدم. طفله fan تتصور صاحبي. ايه يا اروان، les fans يا. ما كاينش مرحبا بيا. invité عندي خويا. واش invité؟ انا ماشي وقت السيلفي. هضر مليح هضر مليح، عيب. normal، علاش تكسروا لي هكذا؟ خلاص. والله يا خويا العزيز غير على بالك شحال قعدت. خلاص دوك ضحكي، ما كان والو، شو بيكي؟ سيد bizarre، سيد جديد bizarre. عادل. راك تمسخر بيا اخو. فهمني واش كاين. شو كسر لها تليفون تقول لي انت واش كاين؟ مسخر بيا. سما انت كل يوم دير لي المشاكل، كل يوم المشاكل، chaque invité دير لي هكذا. خويا الوقت في داركم ان شاء الله، c'est bon، وهذا انت اللي تخلصوا. تخلصوا روح لداركم، روح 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 لداركم، روح روح لداركم. لا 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 لا، عندك الحق. هذا réalisateur هذا عادل، ما عرفتكش هكذا انا اخو. c'est bon خويا. هي اروان حاوزتني، استنى تشوف كيفاش ندور عليك. ما هكذا ما نخدموش حنايا. مليح قلت له يا مليح. واش نقول له اخو؟ قلت له يا ما نخدموش، روح لي نهار في باطل. كي يروح لك نهار في باطل يسامك صح منك ولا؟ صحيح. كيفاش سي دار ما كسر التليفون تاع الطفلة؟ راك صح منك ولا sérieux؟ تليفونك بصح normal نقدروا نكملوا الخدمة. كيفاش تقدري تكملي الخدمة؟ راكي sérieux؟ يا خويا على بالك بلي فيها دراهم، رانا خدامين لهنا على جال الخو. واش بيك نشري لك تليفون انايا؟ واش بيكي هذا يرخصك؟ انت مهبوله ولا واش بيك؟ راكي sérieux؟ واش بيكم راكو sérieux les gens؟ شغل normal جاتكم؟ جاتك normal اسلام، ما نعرفكش هكذا اخو. ليلة cachet رمضان. اسلام عيط معليش، الليلة تاع ال cachet انا نشريك التليفون تاعك. انا واحد ما يرخص، انا ماشي قدامي نترخص، صح ماشي قدامي نترخص، معليش انا ما نجوش. وشنو هذا الزوج واش بيك انت مهبوله؟ هي دوك انت يجي عادل ونفروها، يا تروح انت يا يجي. لا لا نروح انا اخو. معلوم انت اروان دوك انت يا روان. معليش راح يحاوزني، اقسم بالله راح يحاوزني. حاوزك انت يا اخو، ماشي راجل تيري تليفون تاع المراة. ماشي راجل دوك على جالك يا اخو يحاوزني، الله يسترك يا اخو شوف معاه. كان جيت راجل ما تديريش طفله التليفون تاعها. يا اخو الله يسترك شوف لي معاه، والله غير راح يقطع لي الخبزة. يقطع لك الخبزة sérieusement انت. يا اخو اقسم بالله غير خبزتي في الله بحق ربي. واش بيك انت مهبوله السيدة ويرخص فيك تقولي له انت؟ والله غير راح يقطع لي. يا اخو انت nouveau réalisateur، انا نعرف عادل، انا جيت على جال عادل. l'assurance انت مهبول. دوك نعرف الحقيقة برك، انا الحقيقة برك انا petit problème نريقليه برك. ريقليه كل واحد او يديروا شي ساعة. ما فهمتش même pas يا اخو انا نعرفك انت ياك هكذا، اعطي لها ال rôle تاعها وشنو هضر معاها بالعقليه، maquilleuse مع وليدها يربح لها في العيب، عيب خو. راك جديد صاحبي، normalement كي راك جديد ما ديرش هاد العفايس. كان جيت راجل خبطوري علاش خدمتي يا اخو؟ واش خدمتك؟ انا نعرف هاد الصوالح، normalement انت يا اخو انت réalisateur، علاش هو خدمتك؟ حبيت نسقسيك. انا تجيب في السيد. حبيت نسقسيك اروان الله يجازيك خويا، ما جيناش نديروا المشاكل لهنايا، خاطر دوك عيطوا لي ماشي هذه كاع الحكاية، هذه قلت لك كسر لها التليفون. كسر لها التليفون. باك قلت لي جاي اروان واش قلت لك؟ على بالي شوية تاع مشاكل يا اخي نعرفوا. انا تاع مشاكل، انا تاع مشاكل، انا تاع مشاكل. يا اروان اسلام واش بك؟ يا اروان يا اخو اسمع دقيقة، ما تعرفنيش ما تعرفنيش. نعرفك يا بصح اليوم صرعتنا يا انا ني صرعك، انا ني صرعك. ال cachet تاعنا عادل انا يخلص يريح، يخلص يريح. خالص انا خلص. لا انا نخدم عندك خو. انت واش تهضر هذه دراهم، تهضر على الدراهم خو. تهضر على الدراهم، طفله كسر لها تليفون تهضر على الدراهم. عيب على بالك. اسلام اسكت دقيقة اروان عيب والله غير عيب. تهضروا على الدراهم. خلينا منه يا هذه قلت لك كسر لها التليفون، احكي لي la vraie version، احكي لي. انا كنت حابة نروح نصور معاهم بعد طاح لي التليفون. طاح لك التليفون. maquilleuse كيفاش؟ اصبر طاح لك التليفون. كنت حابة نصور. يرحم بابك، يرحم بابك. لا لا يرحم بابانا كاع. الصباح ما امنتو. قولي la vérité normal. احكي لي الصح، احكي لي واش صرا دوكاتي. ما صرالك والو. ايه يا اروان، هذه المراة الكبيرة اللي كنت défendi عليها مقبل، هاي دارت عليك. شوف انا عادل، انا réalisateur، كي قلت لي دي جي واش قلت لك؟ c'est pas un rôle تاع DJ، je suis désolé vraiment désolé خو، je suis vraiment قلت لك انا نسحق un comédien de théâtre، انت جبت لي انا درت لك الوجه براسك يا اخو، شوف معاه دوك، شوف معاه يا اخو. عاد بيا معليش ولا جي يقطع لي الخبزة. معليش دقيقة بك عادل، اسمح لي parce que دوك تلفت لي، ما كنتيش حابة تصوري معايا؟ كنت حابة نصور. صح كنتي حابة تصوري معايا؟ صح كي جيتي تصوري معايا واش صرا؟ طاح لي التليفون. كيفاش طاح لك التليفون؟ السيدة حكم لك التليفون خبطوا لها. لا هو كان جايز عليا ومن بعد قاسني. قاسك؟ ايوا سيدي قولها لي راني نديرو تصاور، خفتي منه. انا قلت نديرو تصاور ما شنو لازم نعرفك خسارة عليك واش راك تهضر على بالك. خسارة شو اروان انت دي جي وحنا. ما نهضر. ندير les problèmes surtout مع les invités. إيه؟ هذه على بالك. ايه. انا كنت قاعدة وهو لماذا نحن هنا؟ سؤال صعب، سؤال صعب، سؤال يراودني. قال لي اذا نقدروا نتصوروا، قلت له oui. ومن بعد الاخر زعف عليا. تاعك اللي تجيب فيهم. قال لي غير التليفون، انا كي عاودت هم les DJ تاعك، هم les DJ ديالك خو. اسمح لي، avec tous mes respects، avec tous mes respects، انا ما كنتش حاب نجيبك. هذا كاع رايك تجيب دي جي، ها المشاكل اللي صراو لي في بلاطو. والله نعرفوني تصور معاك، نعرفوا الخبزة تاعك. حبسي انت الخبزة يا خويا يا خويا. ان شاء الله تحبس خبزتك كي انت كي هي كي كاع. انا في روحي ما الاول ما قبلتكش العزيز. ما رميتش تليفون. انا ما طفله. انا في الاول يا العزيز، الا انت تروح تميكسي تدي 80 مليون. شوف يا groupe، انا groupe. يحبوا des comédiens. تاكلي تجيفه انت على بالك، تاكلي تجيفه. انا عندي heureusement نعرفك دوكا شقا مرة اخرى كي تلاقى فيه تي وياها ما تهضر معاها دوك، ما تقيمناش حنا الرجال. عيب. ما تهضرش مع الرجال يا اخو. انا عندي حاجه. كي تكون راجل نهضر معاك. انا راجل بزاف. كي تكون راجل. والله ما تعرفني. والله كي تكون راجل بزاف. تحقر الاوليات. انا نحقر. ما يهضروش. يا حقرتك، راك قاعد بينا دوكا توري لي فيك نحقر الوليات خو. حقرتني انا. حقرتك jamais، حقرتو كاش واحد هضر معاه. او يا اخو، انا من الاخر، انا والله ما تعيط. حتى انا خو حقي دوكا. اعطيني signé. اقرا signé ودبر راسك يا اخو. signé لك. انت دير مليح في بالك. ما ندير والو في بالي. اقرا اقرا وخلينا. اقرا اقرا مليح يا اروان، هكذا باش تفهم باللي حكمناكم كاع. جاية جاية. هادو ما كاع اللي يحبوا في رمضان و les fans تاعك، قول لهم حاجة في رمضان. شحال قلتوا؟ شحال قلتوا؟ قول لهم. ان شاء الله ما يحكموكمش وتصوموا بصحة ولهنا. وشحال نقول لكم، merci beaucoup، نموت عليكم. هذا الفيزا انت واسلام انت. كيما راكم تشوفوا، la réaction تاع اروان كانت positive، غاتو الطفلة غاتو المراة، ومن بعد داروا عليه كاع، درنا عليه كاع كيما يقولوا. كيما حنا كيما chaque حلقة نقولوها، حكمناكم كاع. restez branchés، غدوه ان شاء الله مع invité جديد، حاجة top. نموت عليكم. غدوه.